ويا زين القدار وما تروحش من باليا. يما ويما جبتك صدق الغالي، يما ويما جبتك صدق الغالي، يما ويما جبتك صدق الغالي. هي راحت ونجيت وانا يا يزاد بالي. فرقاني يما ويما كي سجيت فرقاني، يما ويما كي سجيت فرقاني. هي راحت ومشيت وانا يا بقيت حالي. يما كي لبست ليلة الكحلة، يما ويما كي لبست ليلة الكحلة، يما ويما كي لبست ليلة الكحلة. هي راحت ومشات خلت الكباحي وحنا. يما ويما كي لبست الصف الغالي، يما ويما كي لبست الصف الغالي، يما ويما الصف الغالي. هي راحت ومشات وانا يا يزاد بالي. Bonsoir, bonsoir à toutes et à tous. Azul fellawen aytma Azul أمقران مرحبا إسوين. Toujours de l'ambiance. تحية كبيرة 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 إلى كل القبائل، كل الأمازيغ في سطيف. تحية لهم خاصة خاصة خاصة. Les chansons sétifiennes يا جماعة، la chanson sétifienne vraiment c'est راهي vraiment في المستوى. ما ننساش باش نقول للناس نتاع عين فواره كامل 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 نسلموا عليكم، نتوما الامازيغ، نتوما الشاويه، نتوما القبايل اللي كامل في سطيف. راكم تشوفوا يا الناس عين الفواره، الجمال تاعها هذاك ومنه ويجيوك هذوك مساكن المخ نتاعهم مهرس مساكن. عليا انا هاد المراة هذه يا ولدي، ويش تشوف في الحجرة راهي راهو تمثال يا Alors bon, c'est pas notre sujet aujourd'hui. Comme vous le savez, nous sommes bien sûr le 19 janvier, mercredi le 19 janvier, il est exactement 18h51. مرحبا بكم، مرحبا إسوان. كانوا ناس تكلموا لي وقالوا لي il faudrait nous parler un petit peu على هذه la loi de finances واش دارت الحكومة الناس البسطاء، الناس اللي ما تخدمش، la situation sociale comme vous savez ماهيش مليحة خلاص خلاص، ما نكذبوش على رواحنا. وقالوا لي تكلم لنا على هذا اللي عيطوا لها هما l'allocation chômage ou l'indemnité de chômage. On va parler rapidement. ما ننساش bon الناس bon شربت اليوم deux cafés، هذا c'est le troisième. Si vous faites de même نقول لكم بصحتكم، القهوة نشتيها à chaque fois ونريح café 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 voilà. باش ما ننساش ثاني حبابنا وصحابنا، ما ننساكمش كامل كامل اللي كتبتوا لي وبعثوا لي les messages les fleurs نتاع bonjour تاع الصباح. ما ننساكمش، راكم في بالي ناس الشاويه والقبايل وحتى احبابنا العرب اللي راهم عايشين معنا. ماناش des racistes. رانا عندي حبابي وصحابي عرب ما شاء الله، يشتيونا ونشتيوهم وما كان حتى problème. Allez, bon, pour la situation sociale، كيما تعرفوا يا الناس، الحالة ماهيش مليحه، الحالة ماهيش مليحه، ماهيش غير عند خويانا نتاع الجنوب اللي داروا manifestation ويقولوا حنايا حاقرينا في الجنوب. ما كمش نتوما وحدكم يا احبابنا ويا اخواننا في الجنوب، كل القطر تاع الجزائر اليوم الناس تعاني مساكن، الناس مساكن ما لقاوش واش ياكلوا، اخرين ما لقاوش حتى بصبرتهم ما لقاوش واش يشريو. Donc كاينه مشكله، لازم الدوله، لازم الناس الدوله، الدولة خاطئه، الدولة c'est مؤسسات، الناس اللي مسؤولين على الدولة لازمهم ينتبهوا لهذا الشيء هذا. راهو كيما قالوا الناس خوتنا نتاع ال sud كي داروا la manifestation، قال لك يا ولدي صبرنا لكلش، صبرنا لكلش، mais نصبر دوكا حتى على كروشنا، دوكا ما نقدروش ناكلو. حاجة يعني اللي عمرها ما تتقبل. واش راح نرجعوا كي la Somalie؟ كيما قال لك بن عمي، حتى la Somalie دوكا ولات تعدل شويه. Donc لازم مسؤولين اذا ينجموا كيما قال واحد يفكوا الحاله، ما يستناوش، واذا ما ينجموش كيما قال واحد، كيما قلت لكم احنا ماناش حنا نحبوا نجيو، ما نجيوش، وماناش طامعين حتى في بلاصه، ومانا طامعين حتى لا في بلديه، لا في دائره، لا في حنايا ماناش طامعين حتى في حاجه. حنا on propose، c'est tout، حنا on propose. وكي نقولوا للناس الا غالب يا جماعه، par exemple une équipe de football اللي ما تمشيش، تخسر في بلادها وتخرج تخسر في بلاد الناس، تدير match nul في بلادك وتخرج تخسر لبرا. Donc quelque chose qui ne va pas. Il faut changer, hein, d'entraîneur, il faut changer de staff technique, il faudrait voir le mal, hein, le mal qui ronge cette équipe كيما كيف كيف السياسة. إذا الناس هادو قدرتوا باش تسيروا، يلا سيروا، mais باش نبقاو نهفوا في بعضنا ويهفوا في الشعب، ما كان له، ما كان له. نهفوهم اليوم، نهفوهم غدوه، نهفوهم dans une semaine، نهفوهم في السمانه الجايه، نهفوهم في الشهر الجاي، في العام الجاي، mais نبقاو ديما نحبوا كما قال واحد نحبوا نمدوا des fausses solutions، ما تصلحش، ما تصلحش. Alors يكون في على بالكم يا ناس، راهو ما كانش كي الدولة الديمقراطيه، ما كانش كي الدولة كما قال واحد العلمانيه. الديمقراطية راهي ما تكونش بلا شي علمانيه. يكذب عليكم الانسان اللي يقول لكم راهو من غير العلمانية راح نديروا دولة ديمقراطيه، راهم يكذبوا عليكم. الناس اللي يتكلموا الشورقراطيه، اللي يخليكم من التمسخيره تاعكم هذا يا راشد. ويجي واحد يقول لك واو نجيبوا هذاك وجا وما نعرفوش ونديروا الشورى. واش من الشورى نتاعك هذا يا راجل؟ اش من نعرفوا الشورى نتاع المراة كي راح تتزوج، هذيك هي اللي نعرفوها، ما نعرفش حاجة اخرى نتاع الشورى نتاعكم هذه. ما كانش كي la démocratie كيما قال الانسان، ما كانش كي لا غالبا. هذه هي اللي لازمه، هذه هي اللي لازمه. Sinon على بالكم غدوه لو كان نديروا la démocratie، c'est-à-dire تكون بلاد ديمقراطيه، كل واحد في مكانه، كل واحد في مكانه، البوليسي في ال commissariat نتاعو ويخدم خدمته، الدركي كيف كيف، l'ANP. تحية كبيرة الى خويانا وحبابنا والناس اللي راهي في الحدود وكذا، من تحية كبيرة اليهم. كما قال الانسان، الناس عايشين علينا وحنا قاعدين نتنعموا، donc هاد الناس ما ننساهمش خلاص خلاص. هادو مساكن عندهم خدمة نتاعهم spéciale، عندهم خدمة نتاعهم، ما يدخلوش في السياسه، normalement ما يدخلوش في السياسه. Mais malheureusement كما تعرفوا الدول هذه كما احنا العالم الثالث، العالم الثالث يمشي كيما هكا. لا غالب، مادام ما كانش دولة علمانية ديمقراطية راح يبقى ديما الدولة البوليسيه تبدا هي اللي تكون. ولو كان غير جات الدولة البوليسيه قريب تكون حتى تكون دولة عسكريه. علاش؟ Parce que ما كانش البديل. وين هو البديل؟ البديل هنا نديروهم في les années 90، نحي كما قال واحد نحيو الدولة البوليسيه وباش نجيبوا الدولة الديمقراطيه، راحوا جابوا لي الذباحين وجاو. هي بن عمي غير خلينا مالا الاخرين سيدي. كما قال واحد، كيما درك هاكم تشوفوا، قال لك العصابة راحت ونحيو العصابة والعصابه في الحبس وما نعرف واش وما نعرف واش، والناس كل تهضر على العصابه، الناس كل العصابة العصابه، حتى وزير التجارة هذاك، وزير التجارة مسكينه ومخليها خلالها باباها. يعني واش راح نقول لكم، هذا وزير التجارة هذا، يعني واش راح نقول لكم، ما عندي ما نقول عليه. ما خلى لها ما والو. البلاصة اللي يروح لها يا لطيف. حتى شفتوا ولاو يتمسخروا به، نعتو بلي حاكم la coupe هذيك، قال لك على جرتو هو دوك احنا رانا خسرنا. يعني شراره سيد هذا شراره. وحنايا ما عندنا معاه، ماناش ضده ولا منا، mais ما تقدرش يا ابن عمي، ما تقدرش. شوف الناس هذو دبر عليهم انت، الناس اللي عندك هذو في الفوق في السلطة واللي ما حبوش ينحيوك، وانت ما حبيتش démissionner، قال ولدي يعطيني poste نتاع نزهه، ambassadeur اخويا، ambassadeur. وثاني مش ambassadeur في كانش دولة افريقية ولا دوله، لا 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 لا، يبعثوك لدولة الله الله، la Suisse par exemple، ولا فرنسا، ولا يبعثوك واش كاين، تقعد سيدي وتخلص وتتكسل وخلاص، مادام عندك الناس اللي ما همش حابين تروحوا منا ومنا. كيما قلت لكم la situation n'est pas bonne. donc واش يفك الحاله؟ يفكها الدولة كي تضل دولة علمانية وديمقراطيه، وضلوا الناس يجيو. راهي مش قضية قال نديروا انتخاب برك، لا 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 لا، راكم غالطين يا ناس. قبيت نشوف في هذاك تاع كيف اسمه تاع السلطة تاع الانتخاب، ما نعرفش يعيطوها هذه المراقبة تاع السلطة تاع الانتخاب واللي دير في الانتخابات وما نعرف واش هو، جاي وينعت لهم وحنايا ونديروا وننتخبوا هذيك ونديروا هذيك و30% و40%. يا سي محمد وقيل vous n'avez rien compris، والله ما فهمتوا فيها بونت كيما نقولوا الشاويه، ماكم فاهمين فيها والو يا سي محمد. يا والله يا لو كان نجيبوها انتخاب في عقاب انتخاب، لو كان ننتخبوا اليوم وفي الليل وغدوه الصباح وغير غدوه والشهر الجاي والعام الجاي ونجيبوها 10 سنين وحنا ننتخب، والله العظيم لا تغيرها حاجة. علاه ما تغيرش؟ parce que كي تنحي اني نروح انا يجي واحد في بلاصتي ويحكم la même كيف اسمه le même programme كيما انايا، واش غيتبدل؟ تبدل عثمان تجيب التيجاني، تبدل التيجاني تجيب واش يقولوا ما على باليش انايا يمينه، تنحي يمينه تجيب الترزي، تنحي الترزي تجيب بصح تبقى ال programme هو هو le programme نتاعنا نتاع الجزائر، وتعرفوه كاملين، تعرفوه كاملين. ال programme تاعنا على واش راهم متركب من اللي استقلينا لليوم، والناس كل على بالهم متركب على الماضي الثوري، هذا الاول ما حبتش الناس تنساه، parce que fonds de commerce يجيب الدراهم، يجيب الدراهم هذا ال fonds de commerce هذا، يجيب الدراهم ماهوش للشعب، سمحوا لي، ماهوش يجيب الدراهم للبلاد، لا، يجيب الدراهم للمسؤولين وحبابهم، هذا مكان. وهما حاكمين الماضي الثوري من الصباح للعشيه، وهما اول نوفمبر، 5 جويليا، الاخر هذيك الشهداء المجاهدين، اكلاو اللحم باسم واش يقولوا هاد مساكن المجاهدين وباسم ولاد الشهداء وباسم الشهداء اللي داروا حاله، داروا حاله وما همش حابسين، ما همش حابسين. pourtant كانوا deux guerres mondiales، كانوا deux guerres mondiales. اسمحوا لي، pardon، سمحوا لي، قلت لكم كان pourtant deux guerres mondiales، deux guerres mondiales يا ناس، كنقولوا حرب عالمية الاولى والحرب العالمية الثانية، العالم كامل طبق الصفحة وخلاص، بقات غير الجزائر حنا برك. انا نتحدى اي واحد درك يقول لي لا لا كاينه بلاد اخرى تهضر على الماضي الثوري، اعطيوني بلاد اخرى نشوفها ثاني، جيراننا ولا افريقية ولا نتاع l'Occident، اعطيو لي بلاد وحده مازال تهضر على الماضي الثوري، الا حنا جبناها. وما هوش يهضروك على الماضي الثوري، يهضروك على ثاني الجزائر كي بكري خلاص في وقت جدودنا حنايا كيف اسمهم كي بداو ماسينيسا ويوغرطا لا لا لا، هذوك خاتيين، هذوك كفار، هذوك ما يهضروش عليهم، جايبين لي غير من 54 وارواح. علاش؟ ليهم هما وبني عمهم وخاوتهم. هذه هي. pourtant ما كانش عائلة ما فيهاش مجاهد، وما كانش دار ما فيهاش شهيد، وما كانش حنا عندنا الدوار تاعنا كامل مجاهد، كامل الاف الشهداء كاين. بصح يا اخي العزيز انطبقوا الصفحة يا ابن عمي، انطبقوا الصفحة. الناس المجاهدين اللي بقاو ربي يطول في عمرهم يعطيو لهم المناب نتاعهم والله يسهل. mais تبقى لي انا كل خطره انت تخرج لي انا بخرج عائد من هنا والثورة وهذه وتبدا تتمسخر بيا، هذه اسمح لي. والاخرى والحاجة الثانية la religion، الدين، ما اللي نثوروا وهما ربي قال الرسول قال يجوز لا يجوز. هاو فلان قال تاع الاخر ولازمنا نرجعوا للاخر وما نعرفواش، ووزير الشباب هذا كيف اسمه الشؤون الدينية قال، والاخر قال. Donc حنا مبنيين على واش؟ مبنيين على الماضي الثوري، على الماضي، ها الناس تمشي للقدام وحنا الماضي، وعلى la religion. On dirait la religion musulmane تاعنا حنا نتاع الجزائريين فرات، الباقي كاملين ماهمش مسلمين. يا ولدي وهذو في زوج normalement، هذو في زوج ما يدخلوش في السياسه. يا اخي انا عندي الدين براسو، انسان اللي يحب يكون مسلم الله يسهل عليه، ومسلم يصلي الله يسهل عليه. الانسان اللي ما يحبش يدخلني فيه انا، واش دخلنا حنا في انسان ما يحبش يمن ولا ما يحبش يصلي؟ واش راح نهزلو الكلاشينكوف قال يا ادخل للمسجد مثلا ولا كيفاش؟ هاي ما تصلحش يا جماعة. ومازالوا الناس راهي قاعدة كما قال واحد تبزنس بالاسلام، ويخرجوا لنا هذيك ومفتي نتاع الجمهورية ومفتي نتاع ما نعرف واش ومفتي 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 ووزارة complète نتاع كيف يقولها نتاع الشؤون الدينية هذه، و 48 وذاك ولاو 58 مديرية نتاع الشؤون الدينيه، والائمة بالالاف، وهذوك المرشدات هذوك بالالاف. يا سيدي هذا كله c'est de l'argent jeté par la fenêtre، c'est de l'argent jeté par la fenêtre يا ناس. وكي تروح تلقى الناس مساكن اللي خرجوا من الجامعات من برا يطيشوا مساكن ما عندهمش un poste budgétaire، والامام عنده poste budgétaire ويزيد يقول لك انا راني لازمني هذيك ولازمني هذيك ولازمني هذيك. ما حبوش الناس يفهموا باللي راهو لو كان نبقاو نديروا انتخابات وانتخابات وانتخابات ونبقاو في نفس ال système ماناش خارجين منها، ماناش خارجين منها يا ناس. يكذبوا عليكم من 62 وحنا حاكمين هذا ال système هذا، ما خرجناش منه، ما خرجناش منه. جينا باش نغيروا الشعب مسكين بوهالي على روحه، جينا باش نغيروا في التسعينات، داروا الناس الاحزاب واحزاب سياسية وكما قال واحد ديمقراطيين، وجاو منا باش يخليو الناس هذوك يجيو. لا، راحوا بالعاني جابوا لهم الذباحين، قال ما تحبوش نبزنسوا بالماضي الثوري، هيا لا فلا نقعد tranquille. راحوا جابوا لنا الفيس. واشي هذا الفيس هذا؟ وشي هو؟ قالك عليها نحيا وعليها نموت، الله اكبر. وبدات الاقتيلات وبدات الذبيحات. ما نخرجوش من هذا الشيء هذا يا الناس. Le seul moyen هو ان الدين نخليوه على جهة والماضي الثوري نخليوه على جهة كما قال واحد. نتكلموا غير كي يجي par exemple premier novembre، الناس كيما قال واحد تروح تعلق الكراطات للناس ولا من هنا، ولا الدين كي يجي يا خويا رمضان ولا يجي عيد يا خويا، ها الناس كل تصوم، هاي الناس كل تعيدوا في الامان. ما كان لا حتى نجي تهز لي الكلاش وتقول لي لازمك تصوم ولا لازمك تصلي، ولا تقول لي نهضروا على حرب ما عرف شكون وشكون. Donc هذه هي اللي لازمه. Pour le deuxième sujet هو هذا اللي راح يديروها هذه، كيف يسموها اللي عيطوا لها هما l'indemnité de chômage. داروا في واش يقولوا في هذا la loi de finances جديده، رايحين يديروا هاد l'indemnité de chômage، يمدوها على حسابهم هما، على حسابهم راح يمدوها للناس اللي يكون في عمره 19 سنة حتى ل 40 سنه. صح، اللي تحت 19 سنة نقولوا مازال mineur راهو عند والديه، هو اللي فوق 40 سنة ما عندوش حق يعيش، هذا ما عنده، ما تعطيولوش. علاش؟ Pourquoi؟ واش تعطيولو؟ واش تعطيولو كي عاد نتوما تمدوا من غير من 19 حتى ل 40 ورلي 40؟ هو هذا الناس كل كيما قال واحد 40 و50 و60 هذو كل يموتوا ولا كيفاش؟ شفتوا كيفاه الغلطات كيفاش؟ ولا المشكلة الثانية قال لك تتمد 6 شهور قابله ل كيما اسمه ينجموا يزيدوا يديروا 6 شهور، يعني عام ونص، ومن بعد ترجع كيما كنت. هذه un grand point d'interrogation. علاش الناس هذو رايحين تعطي لهم غير يعيشوا غير 6 شهور ولا كيفاش؟ ها راح دير la prolongation 6 mois اخرى، وين هو ال résultat هذا؟ وين هو ال résultat؟ يعني انت تعيشهم عام ومن بعد قال اخويا ارجعوا كيما كنتوا. شفتوا يا جماعة كيفاش؟ الا غالب الناس اللي قاعدة دير فيها les lois هادو ودير فيها ماهمش جايبين خبر بالشعب مسكين. وزيد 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 المشكلة هو الكبيرة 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 خلاص، كما قال الانسان يمدوها كما يقولوا غير الناس اللي عندهم دوكا اللي راحوا حطوا رواحهم باش كيف اسمه باش يخدموا، ما كانش خدمه، ها ويمدوها كما قال الانسان 6 شهور و renouveler 6 شهور اخرى ومن بعد خلاص خلاص خلاص. Alors c'est pas normal، alors c'est pas normal. وهذه normalement حتى باش يعيطوا لها indemnité de chômage يضحكوا علينا الناس. والله غير يشبعوا علينا ضحك الناس، خاطرش l'indemnité de chômage لو كان واحد يروح يقرا يقول لك واش هي l'indemnité de chômage، يعني المنحة البطاله. راه ماهوش انا ما نعرفش العربيه، اسمحوا لي، ما نعرف هذاك هو ولا l'essentiel l'allocation de chômage ولا l'indemnité de chômage بالفرنسي، mais بالعربية انا نقول منحه، non، c'est la prime، donc non، donc ما على باليش واش يعيطوا لها بالعربيه، ما نعرفش. على كل حال، normalement l'indemnité de chômage لمن تتمد؟ لمن تتمد؟ تتمد الانسان اللي ودر الخدمة نتاعو. انسان كان يخدم مده 20 سنة وودر الخدمة نتاعو، ثم sur place تبدا له l'indemnité de chômage، وماهيش الدولة اللي تعطيها له. علاش ماهيش الدوله؟ Parce que il a déjà cotisé. شفتو كي واحد يظل يدي شهري ال salaire تاعو، ال salaire brut، ومن بعد تجي l'ITS، l'IRG، l'ESS، sécurité sociale وكذا، ومن بعد كاينه هذيك نتاع كيف اسمها، la rubrique نتاع كيف يقولها يا ربي، واحد كيخرج تاع la retraite، هذوك كل يكوتيزيهم، ولتحت normalement يزيدوا له cotisation chômage. فهمتوا؟ C'est ça l'indemnité chômage. كي كوتيزي هو او يكوتيزي عليها ويخدم 20 سنه، هذيك الدراهم اللي كوتيزاهم كاملين هذوك هما اللي الدولة تعطيهم له وتعطيهم له. واذا خدم عامين يدي عامين، اذا خدم 3 سنين يدي 3 سنين، اذا خدم 6 شهور يدي 6 شهور وتحبس. هذاك هو، هذاك واش كوتيزا، واش لا غالب ما عندها باش تعطي له الدوله. بصح كي تحبس له، يقول لي انت كي تحبس له كيفاه هو واش يدير؟ نوليو لهذه l'indemnité اللي راح تمدها الدوله. L'indemnité اللي راح تمدها الدولة يسميوها واش يحبوا، mais لازم يعطيوها للناس اللي من 19 normalement سنة حتى 62 سنه، normalement حتى 62 سنه. علاش؟ Parce que après 62 شكون كاين؟ كاين الناس اللي راهم retraite، هذوك عندهم l'indemnité de retraite، واللي ما عندوش l'indemnité de retraite، اللي ما خدمش كيما قال واحد وما كوتيزاش وما عندوش l'indemnité de retraite، الدولة دير له indemnité تاع la vieillesse، ها تاع الشيخوخة يديها. 60 واش يعني كبير خلاص ولا 60، 62، 65، 70، 80 وروح، هذوك يعطيوهم هذيك باش يعيشوا بها، نتاع la vieillesse هذيك يعطيوها له باش يعيش بها. Mais قبل لازم الدولة تمد للناس كل، قاري ماهوش قاري، امراة راجل، واش يكون، يعطيو له هذيك l'indemnité كما قال واحد، يسميوها واش يحبوا، اعانه نتاع الدوله، اعانه نتاع واحد الوقت. في فرنسا يسموها le RMI، le RMI هذه داروها في فرنسا. في بلايص اخرين يسميوها indemnité de solidarité. حتى في الجزائر normalement يديروا معينة كيما هذه نتاع الدوله. لمن؟ للناس اللي ما تخدمش. وماش قال يديروا معينة هذه للناس اللي ما تخدمش؟ شكون اللي ما يخدمش يا جماعه؟ ويبداو يعطيو له هاك 5 ملايين، هاك 6 ملايين، هاك 5 ملايين. لا لا لا، c'est pas comme ça، c'est pas comme ça. راهو لازم يديروا هذه المعينة هذه لازم لكل واحد اكثر من 19 سنة وروح حتى ل 60 سنة ولا حتى ل 65 سنه، بشروط. واش هي الشروط؟ هو ان السيد premièrement يحوس على خدمه، يحوس على خدمه، وكي يلقاو له خدمة يعيطوا له، قال ارواح اسمع، انت واش تخدم انت؟ قال انت تخدم هيه هذه، باش ما ننساكمش، باش ما ننساش، هذه نتاع ال chômage هذه على حسابهم واش يقولوا؟ يقولوا هذا الناس هذو اللي عطوا لهم 6 شهور الاولين، لو كان يرفض زوج خطرات اي منصب ينحيوها له. C'est-à-dire واحد معلم يعيطوا له، قال اروح سي المعلم، روح تخدم في الباطيمات، تحفر في الباطيمات ولا تخدم الباطيمات، قال ما نخدمش. يجيو يلقاو له وحده في ما على باليش انا يسبخ سباخ، قال ما ينحيو له l'indemnité. وهذه هي المشكله. Non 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 non، لازم قال لو كان تروفز زوز deux كيما قال واحد propositions de واش يقولوا de travail في المهنة نتاعك، في المهنة نتاعك معلم. نلقاو له يقري الاولاد في ال collège par exemple، CEM. قال اخويا ما نخدمش، انا بعيد عليا ما نروحش. يحوسوا له، يزيدوا يلقاو له في ال lycée par exemple، ولا يلقاو له في مدرسه ما يروح. الوقت هذاك موش ينحيوها له، normalement يبداو ils vont le punir mais بلطف، ينقصوا له 20% ويزيدوا الخطرة الجاية يزيدوا ينقصوا له 20%، parce que اذا ما حبش يروح donc عنده مدخول اخر. هذه هي اللي لازم يديروها ويعقبوها الساعة كما قال واحد اللجنه، واللجنة تقول له يا سي محمد انت لقينا لك خدمه، لقينا لك خدمة في ال CEM، هذه نمدوا مثال، في ال CEM ما حبيتش تخدم، لقينا لك في ال lycée ما حبيتش تخدم، واش تحبيت انت نعطيوك رئيس؟ هذه حكاية نحكي لكم تزيدوا تضحكوا شوية. واحد النهار كنا باش نروحوا نديروا واحد المقابلة، باش نروحوا نديروا واحد المقابلة في بعيد علينا شوية وين نسكن انايا، بعيد علينا شوية، وزربانين. رحت للطوموبيل تاعي، الطوموبيل تاعي حطيتها عند ال mécanicien، مازال ما كملهاش باش يدير لها، لا مازال ما كملهاش. eh bien قلت للسيد هذاك صاحبي حتى هو صحفي، قلت له هيا نروحوا نحكموا الطوموبيل service taxi. رحنا للمحطه وين service taxi، السلام عليكم خويا رايح للبلاصه هذه، قالنا oui. ركبنا، قالنا نستناك ما كان يجيو ناس. eh bien هو عنده طاكسي كبيرة، كان يركب واحد شوفور، واحد وثلاثة، وزوج اللورا، يسمى خمسه، والشوفير هاو سته. الشوفير هاو ما يتحسبش كما نقولوا حنا، مش passager، عندك تاع اللي بحذا الشوفير واحد، ثلاثة من اللورا، juste من اللورا، وزوج من اللورا خلاص، donc زوج خمسة واللي ولا سته. eh ben ركبوا تقريبا وحنا نستناو راح يروح علينا الحال، راح وحنا نقولوا له يا ولدي انت وما جاش واحد، يا ما جاش سيدي هذا السيد هذا كيفاش؟ هيا قلنا للناس هذوك يا جماعة هيا هذيك البلاصة اللي بقات ما جاتش نعطيو له كيما قال واحد 2000 فرنك ولا 3000 نسلكوا له البلاصة هذيك وي démarrer. قال لي، قالنا chauffeur oui عطيو لي خويا البلاصة ن démarrer. الاخرين قال لك ما نمدولوش يا سيدي، حنا ما نمدولوش. بقينا نستناو في واحد السيد باش يجي هذا السيد هذا، شكون هو؟ قاعدين نستناو كاش ما يجي هذا السيد يكمل لنا باش ن démarrer يو. حتى جا واحد كيما هكا يمشي سيدي بلا عقل، قالنا، قال الشوفير، قال له راح تروح la ville هذيك؟ قلنا له كل هيه كل كيما رانا هيه هيه. قالنا واش راكم تعيطوا عليا سيدي في عقلي يا خويا؟ قلنا له خويا حنا برك قلنا لك parce que ركب حنا باش نروحوا. طل كيما هكا قال déjà انا ما ركبش اللورا خلاص. كاين واحد اللي راكب في النص هذاك، قال له خويا روح روح، قال له انا نركب اللورا انت اركب لهنا. في النص قال لهم non ما نركبش اخويا، روح روح، ما نروحش اخويا، ما نروحش، نستنى طاكسي اخرى، ما نروحش. هذاك اللي بح الشوفور، هذاك اللي بح الشوفور نزل وقال له خويا، قال له اروح انت تركب هنا بحث الشوفور وانا نروح هنا لورا خلاص. قال له كاع كما معليش. جا ركب بحث ال chauffeur، démarr ات الطوموبيل. كي démarr ات الطوموبيل كان واحد راكب معنا، واحد من عين بيضاء، والناس تاع عين بيضاء نحييهم كاملين، يشتيو يتمسخروا شوية كيما هكا. كي حكمنا الطريق صاي رحنا، دالوكا خويا واش يا اخي ça va البلاصة؟ دالوكا هي ça va ça va. قالوا اذا ماهيش البلاصة ما عجبتكش يا خويا تحب تسوق بينا سوق بينا. هو قال له كيما هكاك، هو ولا حبس وما نروح. قال له شوفر، قال له لا ما نحبش انا. شوفوا يا كيفاش يا ابن عمي، يلقاو لك خدمة في ال CEM ترفض، يلقاو خدمة في ال lycée ترفض، واش حبيت نعطيوك رئيس جمهورية؟ هو بالله غالب هذا هو يا اخي. mais simplement كل واحد في la spécialité نتاعو. mécanicien نحوسلو في la mécanique، menuisier نحوسلو في la menuiserie، ما على باليش انا اي maçon نحوسلو في la maçonnerie، soudeur نحوسلو في la soudure. ولا الدولة مع السيد اللي ما عنده حتى activité par exemple، ما عنده موش activité، ما عنده حتى ديبلوم في كان شي حاجة، لازمنا نهضروا معاه ونقولوا له يا سي محمد انت واش حبيت دير، واش تشتي تخدم انت، واش تخدم. اذا قال رئيس الجمهورية نقول له يا خويا رئيس الجمهورية روح دير حزب وناضل، هذا ما كان. وزير كيف كيف، شرطه لازمك دير stage باش تدخل الشرطة، الامن كيف كيف لازمك تدير stage، هذا هو، وتوفر فيك شروط، لازم يكون عندك المستوى المطلوب، لازم يكون عندك l'âge مطلوب، هذه هي. واذا ما عندكش خلاص يا خويا خير، تحب دير la mécanique، شتي la mécanique نديوه ن former يوه في la mécanique. اذا يحب la menuiserie نديوه نفورميوه في la menuiserie، ونفورميوه une formation وتكون indemnisée. نعطي نديرو له formation باش يدي الدبلوم هذاك نتاعو باش يخدم به، ولا يحب يحل كوافور يخدم في la coiffure نديرو له كيف اسمه، ولا في la santé ولا منا. هذه هي اللي لازمها. mais تحتم نتاع للناس تجيهم تقول لهم انا ندير لكم indemnité، هذه يسموها indemnité de chômage، وهي ما عندها حتى علاقة بال chômage. خاطر ال chômage لازم تمدوا الانسان اللي cotisa le chômage، celui qui a cotisé تعطيو le chômage، celui qui n'a pas cotisé ما يسماش chômeur. Le chômeur, c'est celui qui a perdu, hein, son activité, qui a perdu son emploi. C'est ça le chômeur. Mais الإنسان, celui qui n'a jamais travaillé, il ne rentre pas dans la rubrique du chômeur. السيد هذا نسميوه حيطيست، نسميوه عمرو ما يخدم، نسميوه بطال، نسميوه واش نسميوه، mais ça n'a rien à voir. Donc انا peut-être j'ai expliqué على واش دارت الدوله، كيما واش داروا المسؤولين تاع دركا. نظن لازمهم يراجعوا هذا الشيء هذا، parce que ماهوش ce n'est pas raisonnable. Voilà. Alors ما نطولش عليكم، نقول لكم قيمتي لهنا. Peut-être ان شاء الله من بعد كيما تكون فيها d'autres informations نرجع لكم d'ici peut-être une demi-heure ولا une heure ولا منا. À tout à l'heure. هي راحت ومشيت ولا قلبي زاد هداك. يما ويما كي لبستي.